بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هذه أعتقد آخر محاضرة في Chapter 12، وهي حول مناقشة النوع آخر من الأكسلريشن اللي هو بسميه Radial and Transverse Acceleration. الراديال and Transverse Acceleration بيختلف عن النورمال and Tangential Acceleration في حاجة مهمة أو في فرق مهم. الفرق هذا إنه في النورمال والتانجنشال أكسلريشن تكون الحركة في دوائر ثابتة الراديوس، بينما في الحالة اللي احنا أمامنا الراديوس راح يكون متغير. أمثلة على ذلك لو نشوف هذا hydraulic actuator أو الديجر، هذا لما يتحرك الراديوس بيمتد وبيكسر وبيطول حسب الحركة أو حسب الفانكشن اللي بيعمله. ففي هنا إن الراديوس بيختلف، كذلك في هنا عندنا في الهيدروليك اكتويتر هذا نفس الشيء. ففي هذه الحالة بنستخدم الراديال والترانسفيرس. المادة العلمية اللي إحنا راح نستخدمها في هذا الإطار موجودة بس في هذه السلايد. ليس مطلوب منا إنه نشتق هذه المعادلة، إنما بس نستخدمها ونتعرف على كل ما هو بداخل الأقواس على أساس نعرف نستخدمها بطريقة سليمة. لو نطلع على هذا الدايجرام، هذا الدايجرام في عنا مسار للجسم، هاي الجسم P وهذا مسار كيرفلينير، وهذا المسار في عندي أي نقطة عند زمن معين البي، النقطة هذه بتمثل مكان الجسم في عندي الزمن T. بعد طبعا فترة معينة الجسم راح يتغير مكانه، فالواحد لما يتغير مكانه الار بتتغير والثيتا بتتغير، فصار عندنا الكوردينيت سيستم الآن اللي احنا نستخدمه اللي هو السلندريكال كوردينيت سيستم الار والثيتا. بطلنا نستخدم الاكس والواي ولا بنستخدم التانجنشال والنورمال. likewise في عنا الراديال دائما وبيكون، يعني لو حطينا هذه ER هذا باتجاه الراديوس بحيث انه يكون يونت فاكتور باتجاه ER، والإي ثيتا بيكون باتجاه متعامد معه. فلو حطينا هذا الفري بودي دايجرام هذا الجسم وحطينا هنا السميشن اوف فورسز باتجاه R اللي سميناها سيجما اف ار يعني resultant، وهنا عندنا summation of forces باتجاه الاف ثيتا، صار هذا الفري بودي دايجرام لهذا الجسم. on the right hand side هنا عندنا الكينيتيك دايجرام اللي هو بيمثل الجسم نفس الجسم لكن عليه mass times acceleration m times ar m times a ثيتا. هلا ايش ar a ثيتا؟ طبعا هذا الدايجرام بتمثل في هذا الجزء الشمال من قانون نيوتن، والجسم الكينيتيك بيمثل الجزء اليمين من القانون. هذا applied forces، هذا effective forces. هون الماس تايمز acceleration، لاحظ ال AR هون هي تساوي ال R double dot minus R theta dot squared اللي هي بين أقواس. A theta هون بتساوي ال R theta double dot plus 2R dot theta dot. فصار عندنا الآن معروف شو هي ال A theta وشو هي ال AR. مرة ثانية ال AR هي radial acceleration، تتكون من عنصرين. العنصر الأول هو الديفرنشال الثاني للR لأنه الR بتتغير مع الزمن، والعنصر الثاني اللي هو اوميجا سكواد R، هاي بنسميها centripetal acceleration وهي دائما باتجاه المركز، لذلك هي سالبة. الR بتكون موجبة لما بتبعد عن المركز، لما بتكون القيم باتجاه المركز بتكون سالبة، فهذه هي سالبة أو قيمة سالبة لأنها دائما باتجاه المركز اللي بنسميها centripetal acceleration. ال A theta on the other hand تتكون برضه من مركبتين، ال R theta double dot plus 2R dot theta dot، يعني هي هذه ال R times alpha. ال theta double dot هو ال angular acceleration للجسم. يعني هذه المادة النظرية اللي احنا بدنا نتعامل معها،
وخلينا الآن نشوف أمثلة ونأخذ مثال من المثال مشابه للمثال اللي عملنا في حالة النورمال والتانجنشال اكسلريشن اللي هو هذا المثال، لكن في اختلاف بسيط. خلينا نقرأ السؤال أول إيش وبعدين نشوف شو الاختلاف. ففي بكل هو 3 كيلوغرام collar B slides on a frictionless arm AA dash. The arm is attached to a drum D and rotates about O in a horizontal plane at the rate of theta dot equals 0.75 t, where theta dot and t are expressed in radian per second and seconds respectively. As the arm drum assembly rotates, a mechanism within the drum releases the cord so that the collar moves outward from O with a constant speed of 0.5 meters per second. Knowing that at time t equals 0, R is equal to 0, determine the time at which the tension in the cord is equal to the magnitude of the horizontal force exerted on B by arm AA dash. يعني السؤال مش كثير بيختلف عن الأسئلة الثانية، إنما الاختلاف الأساس إنه هنا R مش ثابتة، لأنه السؤال بيقول لي a mechanism within the drum releases the cord so the collar moves outward from O. فإحنا release this cord is no longer attached. فلما يكون في دوران وهذا الكود يعني loose is getting loose، هذه الكولر شو بده يصير فيها؟ بدها تتحرك away from O بسرعة، وهذه السرعة هو أعطاني إياها كثابتة 0.5 meters per second على طول خط ال AA dash. فهذا أول فرق، إنه الR مش ثابتة، وكذلك الثيتا مش ثابتة لأنه أعطاني هو الثيتا دوت is equal 0.75 t. فمرة ثانية نستخدم الراديال والترانسفيرس. وهذا الحقيقة المشكلة في أسئلة مثل هيك، إنك تتعرف شو السيستم اللي لازم تستخدمه. هل نستخدم التانجنشال والنورمال أم نستخدم الراديال والترانسفيرس؟ لأنه متشابهين لحد كبير، بس الفرق الأساس بينهم زي ما كنا في السابق إنه الراديال والترانسفيرس الراديوس مش ثابت بتغير، وكذلك الثيتا. فخلينا نشوف الآن شو اللي بدنا نعمله زي ما في السبق وعملنا في السؤال اللي كان التانجنشال بالنورمال. بدنا نعمل فري بودي دايجرام للكولر، وهذه المعطيات نقدر نعملها أمامنا نحطها أمامنا حتى ما نرجع لكل مرة على السؤال. فعندنا ثيتا دوت هذه كله من السؤال، الار 0 is equal 0، الار دوت is equal 5 meter per second. الار دوت هي سرعة الكولر هذه على طول خط ال AA dash على طول المحور، بالار دوت is equal 5 meter per second. الآن بدنا نشوف الزمن لما يكون T is equal N. طيب لو كنا free body diagram وكينيتيك diagram خلينا نشوف. هذا الفري بودي دايجرام زي ما حطينا في السابق، هاي التنشن من الكورد وهي الان، وهذا هو الكينيتيك دايجرام الام اي ار والام اي ثيتا. ولاحظ هنا الاي ار الاي ار والاي ثيتا زي الاكس والواي اللي هم اليونت فاكتورز باتجاه الار باتجاه الثيتا، وهنا الاي ام اي ار نفس اتجاه الاي ار والام اي ثيتا نفس اتجاه الاي ثيتا. دائما هذول بنعملهم بنفس الاتجاه تكون موجب، لكن التي والان هذول بيكونوا subject to the configuration of the problem. الآن بنطبق قانون نيوتن. في اتجاه الار summation of fr is equal m times ar، وهذا هو الار. طبعا هذه التي معاكسة للاي ار فحطيناها minus t. minus t is equal m times AR، وال AR هذه قيمة ال AR اللي ناقشناها فيما سبق. نفس الشيء هنا على أساس نستخدم ال summation of F theta is equal m مضروبة بال A theta. ال F theta اللي هي normal reaction is equals to m times A theta ال transverse acceleration. الآن بدنا ندور على كل قيمة من هذه القيم
الزمن اللي بيصادف لما تكون t بتساوي n. الآن ثيتا دوت is equal 0.75 t. من فاضل مرة ثانية لأنه بدنا ثيتا دبل دوت تعطيني 0.75. الار دوت معطيني إياها 5 متر بير سكند. بدنا الار نعمل تكامل. الار بتساوي من تكامل هذه is equal 0.5 t. الار دبل دوت of course is 0 لأنه الار دوت is equal constant. الآن نقدر نشوف قديش قيمة ال AR وال A ثيتا بالتعويض المباشر. فال AR طلعت عنا minus 0.28125 T كيوب لأنه التي هنا مش معروفة الزمن. طبعا كل اللي عملناه عوضنا قيمة الار دبل دوت والثيتا دبل دوت والثيتا والثيتا دوت سكواد والار. نفس الاشي بالاي ثيتا نعوض بدل الار والثيتا دبل دوت والار دوت والثيتا دوت، فصارت عندي قيمة الاي ثيتا is equal 1.125 t. الآن نرجع للمعادلات اللي كتبناها وبنعوض قيمة كل واحد فيهم. كنا minus t is equal m times AR اللي هي هذه الكتلة 3 كيلوغرام، وهذه قيمة ال AR اللي وجدناها قبل شوي هي قيمة t given in terms of t. يعني المعادلة الثانية نفس الشيء، بنعوض بدل m ونعوض بدل ال A ثيتا. الآن احنا كنا بدنا الزمن لما يكون هذه يساوي هذا، يعني t is equal n side by side تعطيني t square is equal 4 و t is equal 2 seconds. طيب خلينا نشوف concept question مع بعض. طلع على هذه الصورة. الأطفال هذول بيلعبوا على platform. بيقول لي the girl starts walking. This girl. The girl starts walking towards the outside of the spinning platform. As shown in the figure, she is walking at a constant rate with respect to the platform. The platform rotates at a constant rate. In which directions will the force act on her? في أن هذه الطفلة تتحرك باتجاه ال outside of this platform، يعني هي في الوسط بدها تتحرك للخارج. لو أخذنا هذا platform هي موجودة في الوسط وهذا بيكون جسمها، طبعا تتحرك بسرعة ثابتة بهذا الشكل. بنفس الوقت البلاتفورم بيعمل spinning بسرعة دائرية منتظمة أو ثابتة. يعني هذه عندنا السرعة ثابتة، الفي ثابتة وهذه ثابتة. السؤال القوة اللي بتأثر على جسم البنت على جسم الطفلة هذه بأي اتجاه راح تكون؟ هل هي باتجاه ال E1؟ هل هي باتجاه ال E2؟ أو هي باتجاه ال -E1 أو -E2؟ أو هل القوة زيرو؟ هل ما في يعني قوة بتأثر عليها ال E1 وال E2 directions؟ والحقيقة كل هذا بيعتمد على معرفتنا في المعادلات. طبعا هذا الراديوس بتغير، فعندنا حالة radial and transverse. فالقوة اللي بتأثر عليها هي M مضروبة في AR، و برضو في عندنا M مضروبة في A ثيتا. هلا إذا كانت ال AR، خلينا نرجع شوي لل AR. قيمة هذه ال AR ال R double dot minus R theta dot squared. بما إنها هي بتتحرك بسرعة ثابتة معناته ال R double dot is equal 0، لأنه ال R dot تساوي V أو VR. فإذا هي بتتحرك بسرعة ثابتة معناته ال R double dot is equal 0، فبيظل من ال AR minus R theta dot squared جزء من ال AR اللي باتجاه المركز. ففي عندي معنى ذلك إنه في عندي قوة بتأثر على البنت باتجاه المركز تساوي M كتلتها يعني مضروبة في R theta dot squared اللي هي باتجاه المركز اللي هي باتجاه -E1. يعني متوقع إنه في عندي قوة بتأثر عليها باتجاه -E1 بهذا الشكل. طيب وال A ثيتا M مضروبة في ال A ثيتا بتكون متعامدة عليها. طيب إيش هي ال A ثيتا؟ نرجع
نشوف إيش الأي ثيتا. هاي الأي ثيتا is equal R theta dot R theta double dot plus 2R dot theta dot. بس بما إنه بكل لي هو الثيتا دوت اللي هي الأوميجا is constant، معنى ذلك هذه الثيتا double dot is equal 0. بظل عندي الجزء الباقي من الاي ثيتا اللي هي 2R dot theta dot وهو موجب، فمعنى ذلك اللي بيأثر على هذه الطفلة بظل عندي الام مضروبة في 2R dot theta dot اللي هي باتجاه ال E2 لأنها موجبة. فبصير عندي أنا متوقع إنه يكون عندي الجواب يعطيني القوة باتجاه ال E2 وبرضه باتجاه الماينس E1. خلينا نشوف. هذا هو الجواب. بس أرجو إنه يكون الشرح يعني موضح لنا هذه النقطتين، لأنه مهم إنه نرجع في عملية اختيار الأجوبة إلى القوانين ونفهم ليش الجواب هو بهذا الشكل، مش بس عملية تحذير. وهي الشغلة سهلة لما أنت ترجع للقوانين بتكون يعني وضعت إيدك على حاجة ثابتة، وبنفس الوقت بيزيد فهمك للموضوع. I hope also you will enjoy the learning process، لأنه هذه معلومات يعني مفيدة وإن شاء الله بتكون مفيدة في حياتنا العملية. نحن انتهينا الآن من Chapter 12، هذه آخر محاضرة فيه، وأتمنى لكم إن شاء الله امتحان سهل، وأتمنى لكم التوفيق في كل حياتكم. شكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.